المزمور 145 تسبيحة لداود. أرفعك يا إلهي الملك وأبارك اسمك إلى الدهر والأبد. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الدهر والأبد. عظيم هو يهوى وحميد جدا، وليس لعظمته استقصاء. دور إلى دور يسبح أعمالك، وبقدرتك يخبرون. بجلال مجدك حمدك وأمور عجائبك ألهجوا. بقوة رهبتك ينطقون، وبعظمتك أحدث. كثرة صلاحك يذكرون، وبعدلك يرنمون. يهوى حنان ورحيم، طويل الروح، وفير في حبه الدائم. يهوى صالح للكل، وعطف حبه في كل أعماله. يحمدك يا يهوى كل أعمالك، ويباركك أتقياؤك. بمجد ملكك ينطقون، وبقدرتك يتكلمون. ليعرفوا بني آدم قدرتك ومجد جلال ملكك. ملكك ملك كل الدهور، وسلطانك من دور إلى دور. يهوى يسند كل الساقطين، ويقيم كل المنحنيين. أعين الكل تترجاك، وأنت تعطيهم طعامهم في حينه. تفتح يدك فتشبع رغبة كل حي. يهوى بار في كل طرقه، ودائم الحب في كل أعماله. يهوى قريب لكل الذين يدعونه بيقين. يحقق رغبة متقيه، ويسمع تضرعهم فيخلصهم. يحفظ يهوى كل محبيه، ويهلك جميع الأشرار. بتسبيح يهوى ينطق فمي، وليبارك كل بشر اسمه القدوس إلى الدهر والأبد.